يعني ماكو شي يفرحك هنا باوروبا؟ انتو احكموا ببدالي هسه، انا ما راح احكي، بس اريدكم انتو تحكمون. طلعت الشمس وعبالنا يصير اليوم صيف. رحت اشتريت هذا الباكيت مال موطة، ورا ما فتحت اول وحدة والله انصدمت. هاي شنو هاي؟ موطة هاي؟ معقولة؟ من داخل اوروبا هماتينا؟ ايه يا معودين، الصورة دائما مو مثل الواقع. شفت صورة هاي الموطة عبالي نفس الواقع، فتحتها طلعت كلها عبارة عن يعني اذا اعطيها للطفل يشمرها بوجهي، يقول لي شنو هاي؟ قابل هاي صدق انت جاي تحكي؟ ايش كبرك؟ ايش قدك؟ جايب لي هاي الملهية هاي يحطوها للطفل بحلقة. خذها خذها وروح عمي، روح جيب لنا موطة. لك هي هاي موطة، هاي موطة من اوروبا. هاي بس حرف الميم، الواو والطاء والهاء، هاي اللي جوا عالسيها، اعطي لك بس حرف الميم. هاي اول عضة راحت، وهاي العضة الثانية ماكو بعد، خلصت. أنا ما راح احكي، انتو احكوا هذا شو يعتبر. حتى بالحصار أنا ما شايفها هاي، وتقولوا لي اكو قانون. يعني هاي هسه مو خدعة، بس الشاقة وياك، اشوفك شي وابيع لك شي ثاني.